بدينا انا وماما تحضيرات واحد السيمانة قبل. اول حاجة درتها مشيت درت shopping، كان ناقصني بزاف ديال الحوايج، بغيت ناخذ outfits جداد. خديت من كولينز، LC Waikiki، DeFacto، المهم بزاف ديال الحاجات الجديدة اللي خديتها معايا. من بعد دزت بدلت النظارات ديالي. شوفوا شنو خديت. واش هي surprise عطاو لي في هاد la boîte. خديت هاد ال lip liner في هاد اللون هذا، اهو ما بغاش يوضح، اييه هاد la couleur هادي la référence ديالو. خديت هاد lip gloss، lipstick، هاد ال référence هادي واعر عجبني. وخديت هاد ال référence هاد ال marron هذا. خديت هذا حتى هو اللي كيكونوا بحال هكا، دابا نوريكم ال référence ديالو. المهم راه جاي على orange بحال هكا اللون ديالو، دابا نوريه لكم. وخديت هاد ال blush liquide، هادي ال référence 003. من بعد دزت كنجمع داكشي ديال la douche. المهم خديت غير سيمانه اللي عندي ديال ال voyage، واخا كاينين les produits تما، ولكن بغيت ناخذ هادو les produits اللي كنستعمل انا. هاد اللعيبة هادي كنت خديتها من عند مول 5 دراهم، خديتها ب20 درهم وجمعت فيها داكشي. شوفوا البنات هاد السامبا الصراحة الله خديتها من واحد la page في انستغرام ب 200 درهم، لقيتها من بعد نفس la qualité، نفس les spas كيتباعوا هنايا غير ب 100 درهم بحال تا ويامها، ولكن ما عندي ما ندير، كتجي مع كلشي. غادي نضرب لها واحد الصبينه زوينة واخا متقشرات من شي جويهات. انا شاريه واحد New Balance نخليها غير للصفر، لكن المهم حتى هادي انا غادي نوريكم دابا هذا قبل اجي نوريكم بعد. ايوا يا المشاهدات، هاد la valise تقات ديال 20 كيلو. شوفوا بعدا ال outfit، ما تديوش على ال outfit ديالي، تقات ديال 20 كيلو. donc غير خصني نخرج ناخذ فاليز ديال 10 كيلو صغيرة، وانا تنقول تبارك الله 10 كيلو تهز ليا عرام الحاجات. ايوا دابا ما عرفت كي غندير في هاد الحريره هادي. عاد البنات هادو مشتريات ديالي ديال ال outfit ات، وباقي جاييني واحد اللعيبات اخرين. ماما راه جاية عندي دابا في الطريق. hello بنات، المهم اخيرا جاية عندي ماما، اخيرا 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 تعتقني، حيت انا ما عرفت شنو ندير بوحدي تلفت. donc غادي تجي عندي ماما باش تكمل معايا les préparations وغنشارك معكم كلشي. command يت البنات قبل ما نسافر هاد جوج ديال الصيكان، لحقاش عرفت راسي غادا نسافر في الجو ديال الشتا، وكان خاصني صيكان اللي يكونوا الالوان ديالهم ماشيين مع ال outfits ديالي ويكونوا بحال هكا خريفيين شتويين. command يت هذا من SHEIN، vraiment ال qualité ديالو واعرة واعر واعر، وعنده ال bandoulière طويلة، ولكن انا كنفضل نهزو بحال هكا. فيه بزاف د les couleurs. انا خديت هاد الكامل باش يجيني زوين مع البيسات. ما نهضروش على هاد الجمال هذا، ما نهضروش عليه هذا واعر بزاف. ديال الناس كانوا كيسولوني عليه من بعد، تيقولوا لي واش خديتيه من شي مدينة قديمة، من دوك الناس اللي كيبيعوا داكشي ديال الجلد، عرفتوا راه تيبان واعر. حتى هو خديتو البنات من SHEIN، وحتى هو عنده la bandoulière، عنده واحد الجويب هنايا كيجي بحال هكا، والداخل عاوتاني عنده الجيوب. حتى هو فيه les couleurs. انا خديت ال burgundy حيتاش كانت عندي واحد اللبسه فيها ال burgundy، وحيتاش هو اللون ديال les tendances. صافي هادشي اللي كاين. هادو هما جوج ديال السكان اللي command يت لهاد le voyage. قررت غناخذ معايا حتى هذا، حتى هذا غادي ناخذو معايا. هذا كنت خديته غير بشي 80 درهم من واحد المحل وصافي، لحقاش عجبني الشكل ديالو، لحقاش tendance، خديته في الكحل ومع هذا الكامل باش يجي مع كلشي. عنده حتى هو bandoulière طويلة، المهم زويون cute. صافي هنا كانت جات ماما عندي، جابت لي هاد ال manteau كنت خيطتو هادي ليلة قبل ال voyage. تخيلوا معايا عاد ماما غادي تركب لي دوك الصدايف. وهنا كانت command ات لي واحد الحليوات جبناهم، في الاخر ما كفانيش البلاصة باش نديهم كاملين، هزيت غير واحد البواطه صغيرة فيها شوية وشوية من الحاجة وصافي، حيت كنت عويله على la valise الكبيرة. هنا غير صورت لكم واحد اللقطات من نهار اللي كنت وصلني فيه la commande اللي command يت cadeau لمحمد، command يتو غير في الفيسبوك صراحة وصدق زوين، انا غادي ن partager ه معكم دابا. شوفوا معايا le cadeau اللي خديت لزوجي قرة عيني خصي من بين التحضيرات. شوفوا la boîte شنو كتبت فيها: الى حبيب بعيد عن العين قريب من القلب. المهم راه كاين شوية romantisme ماشي. هانتوما اختي كاين هاد ال porte-clés هذا. درت له فيه محمد. انا ما commandيتش فيه محمد، السيد غلط، commandيت فيه سميه واحدة اخرى، زعما اللقب. ما عليناش. كاين هاد porte-monnaie، شوفوا، ديال الجلد، مطبوعة فيه هنا محمد. ملي كتحليه زويون. هنايا شنو طبعت له فيه؟ كتختاري العبارة اللي بغيتي تكتبي فيه، كتكتبيها فيه. normalement كانت خاصها تكتب هنايا. المهم ما علينا، جا زوين. كاينين ملاحظات ولكن جا زوين. هذا calendrier ديال les cartes guichet، درت فيه التاريخ ديال العرس ديالنا. المهم نتوما اكدوا عليهم. normalement العبارة اللي مكتوبة لداخل مزاحمه، في الاصل خاصها تكتب هنا برا وتكتب كبيرة وصافي، باش تكونوا في الاخر بقاو تconfirmيو معاهم كلشي. دابا نخلي لكم انا النمرة ديال التليفون اللي commandيت منها. هاد ال pack هذا ب 189 درهم، la livraison كانت gratuite. حبيتوه ولا لا؟ قولوا لي في les commentaires. سلام، اجي نجمعوا ال make-up. coton disque، coton-tige، shampoing، crème hydratante ديال le corps، gel intime، ماورد، gommage، crème hydratante le corps واحد اخر. ما لقيتش les boîtes زوينين فاش نديرهم، خرجت باش نشري ما لقيتش. Crème à mains ديال Avon زوينه، sérum Capilla، shampoing حتى هو اللي دايرة Capilla. غادي ندير la gamme ديالي ديال الوجه: crème de nuit، crème de jour ديال Anew Avon، stick ديالي بطبيعة الحال l'aloe vera Forever، الصابون البلدي هذا، هادشي كيبان ثقيل. اجي نجمعو هاد la trousse صغيره. اول حاجة غادي ندير فيها حتى هي شوية ديال coton disque، جوج حبات ديال coton-tige. هادي راه كاينه l'appareil عند راجلي، انا داير هاد الرويس صغيور. Baume à lèvres هذا واعر. Les rouges à lèvres ديالي Flormar، lip liner Flormar، rouge à lèvres Flormar حتى هو، blush Flormar، Lash Princess ديال Essence، لقيتها غير بزز. مسك الطهارة اللي خديته من طهارة Secret بطبيعة الحال، eyeliner Topface، crayon Golden Rose و l'écran solaire ديالي Avon. في الاخير البنات زدت معايا حتى هاد الدوايات احتياطا. صافي، هنايا الليلة الاخرانية جمعت فيها ال outfit ديالي. كنت غير درت اخر لمسات هنايا باش نصور هاد اللعيبة هذه، نpartagيها معكم في انستغرام وصافي. هنا راني كنت واجدة جاهزه. هادو هما التحضيرات. حاولت ما امكن انني نصور لكم كلشي. نتوما قولوا لي واش بغيتوا ال part 2 ديال le voyage. خليو لي تعليق وما تنساوش انكم تabonnاو في la page. Bye.